السلام عليكم شباب. طبعا اليوم زيارة سيدي ومولاي موسى بن جعفر، أنا وجود أخويا هناك وزرنا، وشوفوا المقطع الأخير، صوتي ما مبين فوضحته. شوفوا المقطع الأخير، راح نطب نزور وشاهدوا. موسى بن جعفر تميز كاظم الغيظ بصفاته، ولا سجون الطاغي ساعة بدلت سيرة. الإمام الكاظم عليه السلام. إن شاء الله شباب زيارة هذا الغريب منين وين أهله راحوا، وين وين أهله راحوا، وين ما بسجن مظلوم وبيا ذنب مسموم. الغريب منين ونطلع نجود. دخول لي قدام زوارنا غادي رحمه الله. دخول لي قدام تصوير بالصحراء. موسى بن جعفر خلنا بدمعه يتعفر، واسي فاطمه وحيدر يا مسموم يا مسموم. زرنا بس شنو ما يخلونا نصور. অনেক বিখ্যাত লোক। شباب جودي يقول لي ان شاء الله شكو واحد يخلي لايك واشتراك يسهل امره ويتفوق يتوفق بدراسته ان شاء الله. شو جودي موجود شباب، اجواء تخبل، اللهم صل على محمد. هنا اعمال يشتغلون تعمير، ما نقدر نوصل أكثر من هاي الحدود. الله، أجمل قبة ما شاء الله. إيش هسه نطلع جودي عبالة نتيه، احنا ما نتيه حبايب. هذا منا باب المراد، نطلع من عنده. لا ما تبي ابد. هلا بيك، اسمع، هذا الغريب منين وين اهله راحوا، وين هذا الغريب منين وين اهله راحوا، وين وحده قضاها سنين غريب. قضى العمر مسجون، كله بسبب هارون. هذا الغريب منين وين اهله راحوا، وين اهله راحوا، وين ما بسجن مظلوم وبيا ذنب مسموم. هذا الغريب منين وين اهله راحوا. يلا حبيبي. هاي أجواء مدينة الكاظمية المقدسة. ولا من طبت. موسى بن جعفر تميز كاظم الغريب صفاته لا سجون مساعة بدلت سيرة. جينا موسى بن جعفر، خلينا بدمعة يتعفر، واسي فاطمة وحيدر يا مسموم، يا مسموم. جينا بعين سجادة وبنيران لهابة، جبدك نبكي وصوابه يا مسموم، يا مسموم. هنا انتهت زيارتنا، وإن شاء الله تجيب دعواتنا يا سيدي موسى بن جعفر. هنا انتهى كل شيء. أدري ال vlog صار سهل وبسيط، لكن هم مدخلين التصوير وسووا علينا منية، ما يخلونا بالصحن داخل، ما يخلونا بالخارج هو نصور. شارع النهائي، وإن شاء الله خلصت الزيارة. هذا جود، جود. Hello. Hello guys guys guys. اشتركوا في القناة، لا والله بعد ما اصور، والله بس هذا فيديو وبعد ما اصور. اصلا ما عليك تصور. ما اصور. ليش؟ انا ما تشتركون القناة اقطع. بكيفك ايه؟ صدق هو صحيح ما يشتركون، قولوا اشتركوا، ترى ما متحمل مسؤولية جودي. انا ما متحمل مسؤولية جودي، اذا ما حد يشترك شو يعني اكيد. والله ما اصور. اي اكيد، لان هو دا يضحك خطية، انا اجيبه يصور. جينا موسى بن جعفر، خلينا بدمعة يتعفر، واسي فاطمة وحيدر.